حبابي، كيما شفتوا الفيديو هذا كاع خدا ضجه في السوشيال ميديا بطلب من المعنية بالامر سوري قامشلي. زيد تشوف معايا فيديو باش نفكرك ونكملوا الفيديو. السلام عليكم. بغيت نخبركم بحكايتي. أنا متزوجة مع واحد سوري كردي من القامشلي اسمه يوسف تامو ابن فوزي تامو، عشيرة الشيخان. من فضلكم بارتاجوا لي هذا الفيديو. تركنا بدون مأوى باسطنبول، تركنا لحالنا مع هدول اثنين الأولاد. تركني حامل، ما عندي ولا ليرة، وراح عند عشيقته يسكن عندها وبمساعدة أصدقائه. أنا أصدقائه هلا رايحة عندهم مشان خبرهم شو صاير معنا بالبيت. من فضلكم بارتاجوا لي هذا الفيديو، وصلوه لأعلى صوت. أنا قضيتي راح تصير قضية رأي عام لأن أولادي بدون أوراق، وهو يعرف أنه أنا أولادي بدون. صارت المشكله، طلبت من الجزائريين بطريقة غير مباشره، قالت لك نوصل صوتي للراي العام، وكما كان حال وصل صوتها للراي العام. نقول لك حاجه، هذيك ردة فعل، بالك كاين سباتك ولا كذا، ردة فعل يعني ليس كما باش كما يستشفاو. لا لا، انت طلبتي منا باش نوصل الفيديو، عاد تطلب من الناس كاع تمحي الفيديو. السبب علاش؟ السبب علاش؟ الفيديو تاعك مشى على الجزائر وما جاورها والبلدان الاوروبية والتركيه. راجلك طلب منك شروط باش يرجع، واول شرط هو مسح الفيديو، هذا من الشروط. و normalement هنا تفهمي باللي كنت في موقع قوة على راجلك او تقاشرك، هذاك ماشي راجل، انا عندي بالنسبة لي قاشر وصباط. normalement كنت تكملي فيها باش تجيبي حقك، تولي عندك في موقع قوه. ماشي نقول لك تطلقي، لا لا، ماشي نقول لك تطلقي. انت هي واش درتي؟ انت هي واش درتي؟ طلبتي من كل الصفحات تنحي الفيديو وخرجتي الفيديوهات. تفضل شوف. هو ما حدا بيحكي عنك غير اللي متمني يوصل لربع اللي انت عنه. جبل واقف ثابت حاجب علي كله. باش ناكد لك بين قوسين، انت نعرفك مليح مليحه، جيتي في 2019، رقمك وتاريخ ميلادك وكذا وكذا، وين ساكنة وكذا، على بالي كاع كي تعرفيني مليح. اول ما جيتي اسطنبول كان عندك مشكله، انا اللي فريتها لك. هكذا ماشي هكذا، حقروك وانا اللي فريتها لك، ما عندناش شوط. باش نعطيك هذه المعلومة بين قوسين. هذه فيديوهات بعد الشرط التعجيزي او الشرط اللي طلبوا منك راجلك باش يولي ليك، وليت تخرج لنا فيديوهات استفزازيه اللي نحن ماشي ملاح ونحوهم وصحاباتي الجزائريين وكذا وكذا. حنا ما يهمناش فيك انت، وذاك انا نعرفك مليح، نعرفك très très bien كاع، اسمع غير ما كان لا. حنا ما يهمناش الشيء هذايا. حنا كي درنا الفيديوهات تاعك لسبب ما، وشنو هو؟ درناه رسالة الى كل منبطحه، حاشا بنت فاميليا. bon، كاين بنت فاميليا راهم مزوجين بالسواره وعراقيين واتراك، تحياتي ونحبهم ونحترمهم وتبادل احترام متبادل. لكن نهضروا على 90% اللي راهم يرموا روحهم تحت رجلين بما يسمى زواج المتعة. هكذا حنا راني نلحقوا رسالة اللي مازال ما طلعوش. ها انتم الله يحرقكم، الله يسهل عليكم. قضي الامر، الامر قضية، ما كاش مشكل. حنا نحوسوا على اللي مازال ما طلعوش، رانا نوجههم رساله، وانتم اللي راكم تطلعوا فيهم، انتم واللي كيما انتم، راني عايشه والله في والدنيا وكذا. راكي قلتي في الفيديو دي داك دراهمك، كنت تجيب دراهم من الجزائر هكذا، ونعطيك دليل، نعطيك دليل. كما قلت لكم، حنا نحوسوا نوصلوا الرسالة اللي مازال ما طلعوش، parce que القنصليه، فتروح القنصليه او السفارة تلقى دوسيات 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 دوسيات، مشاكل تاعهم، فاهمني؟ انا دائما نقول الزواج باصول، نقولوا الزواج باصول، تزوجوا باصول. الله يهنيكم، حنفرحوا لكم. وانا شحال من عرس حضرته لمشرقي ولتركي حضرته، ça fait plaisir، وعطوني وحضرت. الزواج باصول. فسبحان الله وبحمده، كنقول لك الراي العام نحبس القنصليه، نوصل في القنصليه والسفاره ولا تدور على الجزائريين وقتكم. شفت قيمة الانبطاح؟ هذا هو قيمة الانبطاح هذه، parce que انت سبيتينا، معليش انا نسبك هذه. انت طلقتي في الجزائر، راجلك طلقك، صح ولا ماشي صح؟ الراجل كي يكون زعيم، يكون الراجل زعيم، واش جا راجلك؟ جا من الجزائر وحوس عليك، جا من الجزائر حوس عليك، وكان يجري موراك باش يولي. هو اللي كان يجري موراك، ماشي انت رحتي تجري موراك. شوف الايه كيف تنقلب، شوف كيفاش انقلبت. شو تزيري هو اللي جا من خلى الجزائر، وانا كنت حاضر، انت على بالك، وقلت يا رونالد جا وحوس عليا و et cetera و et cetera. وذاك اذا كاين امل عاود يولي لي. جا من الجزائر لاسطنبول، شيرين ايفلور حوس عليك كي تخبيتي، وانت هنايا بسيناريو واحد اخر، بزواج بسيناريو واحد اخر مع قاشر تاعك صباطك، رحتي عنده تبكي له ولا هو يشرط عليك. فهمتي الفرق وراه بين الجزائري تاعكم؟ هذا هاو الفرق وراه، هاي الرجله وراه، الرجله عندها ماليها، كل واحد كيفاش. هما عندهم لسان وطبل، احنا عندنا رجله وخشانه. حاجة واحدة حبيت نفهم حاجه، علاش انتوما انتن كي صار لكم مشكل مع شوكركم تجوا كاع على الجزائريين، تحوسوا كاع على الجزائريين وعلى الدولة تاعنا، الجزائر كدولة وشعب. وعلاش كي تكونوا مع بعضاكم تولوا تسبوا فينا؟ احنا نولوا ماشي ملاح ونولوا رخاص ونولوا اخطيك من الجزائريين واخطيك من كذا والدولة ما عطاتني والو. فهموني علاش؟ كملوا فيها، كملوا فيها. انتم حبيتوا الزواج عشكم فيها، ربي يسهل عليك، صح كمل فيها. كي تحصل ما تجيش عند الجزائريين. ونزيد نعطي رسالة للجزائريين ونعطي رسالة لهادو اللي كيما انتيا، تشوفوا وحده كيما هذه اعبسوها ومشوا عليها، تشوفوا وحده كيما هذه اعبسوها ومشوا عليها، parce que تستاهل وتبقى عبره لمن يعتبر، تبقى عبره لمن يعتبر، تستاهل. لانه هذوك كي يكونوا في l'histoire d'amour والزواج ما يسمعوناش، وبالعكس يولوا يهضروا علينا جزائريين مرخص وسراقين وكذا وكذا وفوق منهم et cetera. صح غير صراهم مشكل، نداء الى السلطات، نداء الى الشعب الجزائري، خاوتي عاونوا. علاش احنا ماشي رجال؟ كملوا فيها، كونوا انتم لبات كما فحلات وكملوا فيها. وراك تشوف لا دير لك فيديوهات تستفز بهم الشعب الجزائري حتى الدولة الجزائريه. هكذا ونطلب من القنصليه هذه كي تجي عندكم، لا حوس على اسم لقب انا عندي، هذه كي تجي عندكم اتهلا فيها كغير ما تمدوا لها باش تبقى عبره لمن يعتبر، تبقى عبره لمن يعتبر. لانه يعني بسبتكم بناتنا كاع راهم يطلعوا، راك تقول لهم كاع la belle vie وارواح وارواح وارواح. شو شو صاري، شو شو صاري؟ ودك نعرفك مليح مليح. خليني ندير مقطع، انا عندي سر الناس قاصر الى يوم الدين، لكن نحذرك parce que انت بعثتي لي وقلت لي نحي فيديو وهضرتي معايا بتكبر بعد ما كنتي على بالك تهضر معايا بتكبر وكذا وانت شكون وكذا منا نحي وراجلي وانتم ما تحوسوا على المشاكل. يا ودي الله يحرقك انت وراجلك هذاك قامشي هذاك، وكان جا راجل هذاك، وكان جا راجل ما ديتي ما تديش، ما يصحلكش، اقسم بالله ما يصحلك، parce que الرجال والله ما يصح لكم. هذه بين قوسين الرجال تاع الصح les hommes والله ما يصح لكم، انتم ما يصح لكم براكاسي. فهمت كيفاش؟ سلام، تحية الجزائر، تحية بنات بلادي، وتحية الدولة.